سلام دراري، لاباس؟ بخير؟ اخباركم؟ فيديو اليوم نتحدثوا على هاد الاحداث اللي خرجوا يلا مؤخرا. ندخلوا دابا هاد الحدث. هاد ال token اي هبط نهار 22 بعد المباراة. دابا راه هابط. كتدخل تلعب برمودا ولا ranked ولا كالهاري كتلقاهم تشري هادشي. وهاد قطع cube magique نهار 22 اي هبط. تشاد شخصية راه هابطا، خصو ما يتسجل دخول نهار 22. هادوك تختار الشخصيات اللي بغيتي. هاد المتجر الهاكر. متجر الهاكر كيعطيوك كتختار لا تاخد وكيعطيوك تسبين 9 دياموندات في الاول. هاد العرض شحال هاد العرض ديال الشوباج ديال ال shop كتشوبي 300 دياموندا وكيتاخد هاد دا كتطلع gold 3 في Clash Squad مصنفة كتاخدو. على حسب الايام غادي تاخد هادشي على حسب الايام. دابا ناخدو هاد الصندوق، صندوق الغنائم. قلنا ناخدو واحد السكيطة، سكيطة راه خيالي. هنا كتبقى دير كتكتشف وكيعطيوك داكشي فابور بداكشي على حسب الوقت والايام. وهنا انا جامعة 43 خلاتها كتحل هادي نسبينو سيريا كاملة.